جان بيك، بتحب اجي مع حضرتك؟ لا شكرا لك، خليك بالسيارة. انت متأكد؟ طبعا متأكد، راح اشوف حدا وطالع دغري. طيب يا بيك. شو وينك يا ست فتون؟ يا الله منك، شو عملتي فيني؟ يا الله! أوه! مرحبا فتون. جانتيكين؟ طلعي شو صار؟ انتبه شو صار؟ أنا آسف، عفوا. ماما شفتي مين؟ كأني بعرفه. مرحبا، كيفك؟ منيحة، أنت كيفك؟ شو عملتي؟ جانتيكي؟ شو قلتي؟ جانتيكي؟ هذا جانتيكي؟ لك يا ماما هذا هو. إذا بدي توقيعك لو سمحت، إذا بتريد فينا نتصور معك؟ نتصور معك. بس توقيعك إذا بتريد. إذا بتريد جان لو سمحت، أنا كثير معجبة فيك. بعد إذنك بس، بعد إذنك لو سمحت، بعد إذنك يا صبايا، تعالوا شوفوا مين جانتيكي. تعالوا تعالوا شوفوا جانتيكي إذا بتريد، جانتيكي بس صورة إذا بتريد، بس صورة معك، الله يوفقك. جانتيكي، جانتيكي. كله بسببك يا فتون، أنا رح حاسبك بس لحتى أشوفك. هنادي، بعتي لي حماية هلأ وفورا. رح أقول لك أنا وين، أنا علقان هلأ بمدينة الملاهي، ما في شيء مهم هنادي، بعدين بحكي لك، ابعتيهم هلأ، يلا. بس صورة، لا تتأخري، ابعتيهم فورا. إذا بتريد بدنا إياك، بدنا نتصور معك. جانتيكين. جان بيك، جان بيك، صار فيك تطلع. تفضل جان بيك، تفضل، تفضل. بعده هيك شوي لو سمحتوا. بعده، بعده، بعده لو سمحتوا، بعده. تفضل. بعده شوي لو سمحتوا. بعد إذا بتريد. لو سمحتي يا أنسة، اتركيني. استعجل شوي أستاذ. بعده إذا بتريدوا. بعده شوي. خلص، خلص، بعده إذا بتريدوا. لو سمحتوا بعدوا عن السيارة. رجعوا لورا. بعدي. يلا اطلع بسرعة لشوف، يلا. امشي، امشي. حاضر يا بيك.